أنا الفاكر إليك يا رب وأنت عني غني أنا الفاكر إليك يا رب وأنت عني صلاة بالسلام المبين لنقطة التعيين يا غرامي صلاة بالسلام المبين لنقطة التعيين تكويني من عهد كن فيكون يا غرامي نبي كان أصلا تكويني من عهد كن فيكون يا غرامي صلاة بالسلام المبين لنقطة التعيين يا غرامي صلاة بالسلام المبين لنقطة التعيين يا غرامي نبي كان أصلا تكويني من عهد كن فيكون يا غرامي نبي كان أصلا تكويني من عهد كن فيكون يا غرامي صلاة بالسلام المبين لنقطة التعيين يا غرامي صلاة بالسلام المبين لنقطة التعيين يا غرامي رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله
لنقطة التعيين يا غرامي صلاة بالسلام المبين لنقطة التعيين يا